السلام عليكم. الطفل اللي يكون عنده شخير ويتزايد حدة الشخير على المدى البعيد معناته فيه احتمال كبير لحمية، ولكن إذا اختفى الشخير لا يعني هذا إنه اللحمية اختفت. أحيانا للأسف إن تكون اللحمية كبيرة مرة ووصلت حجم سكر تماما المجرى العلوي للتنفس، فبالتالي ما في شخير يختفي، فيعطي انطباع خاطئ إن الموضوع انتهى وهو للأسف موجود. فلذلك إذا شفنا الطفل فاتح فمه، إذا شفنا الطفل عنده شخير واختفى، هذا لا يعني إنه اختفاء المشكلة، بل قد تكون المشكلة موجودة وسيئة. لابد يشوف الأنف والحنجرة، يفحص مجرى التنفس العلوي ويعمل أشعة مع الجنب ويتأكد من وجود اللحمية. اللحمية لا تبان عن طريق المنظار البسيط اللي بنعمله في العيادة، يا تعمل أشعة مع الجنب أو تعمل منظار داخلي يدخل في داخل التجويف، وهذا بالعادة الأطفال ما يحبونه. مع السلامة.